في هذا الفيديو سأشارك معك طريقة تحضير كريم طبيعي قوي لمكافحة الشيخوخة وشد البشرة باستخدام مكونات بسيطة في المنزل. هذا الكريم يعالج التجاعيد، يغلق المسام الواسعة، يرطب البشرة بعمق، يعزز مرونتها ويفتح لونها ليمنحك بشرة زجاجية مشرقة وشباب لا يصدق، يناسب جميع أنواع البشرات. استخدامه يوميا لمحاربة التجاعيد والبقع والتصبغات، يقلل التجاعيد والخطوط الدقيقة، يشد البشرة المترهلة، يصغر المسام الواسعة، يفتح البقع والنمش، ويرطب ويغذي البشرة. جربي هذا السر الطبيعي للحصول على بشرة أكثر نضارة وشبابا. في قدر الطبخ ضعي ملعقتين كبيرتين من نشاء الذرة، ثم أضيفي كوب من الماء. أمزجي المكونات جيدا. استمري في مزج نشاء الذرة والماء. بعد ذلك اطبخيه على نار هادئة. حتى تتحصلين على كريم النشا والماء. الحصول على بياض ملفت للنظر، للحصول على وصفة فعالة مضادة للتجاعيد وتساعد على تبييض البشرة. ضعي هذا المزيج جانبا، ثم حضري جل بذور الكتان. في قدر طبخ آخر ضعي 4 ملاعق كبيرة من بذور الكتان. هذه البذور تعالج مشاكل البشرة، إنها عنصر أساسي في إجراءات العناية بالبشرة. أضيفي كوب من الماء، ثم اطبخي المزيج على نار هادئة. بعد ذلك قومي بتصفيته في مصفاة، يمكنك استبداله بجل الألوفيرا. أمزجي هذا الجل مع كريم النشا الذي حضرناه سابقا. اخلطي جيدا. سوف تتحصلين على كريم نشاء الذرة والماء وبذور الكتان، يعزز صحة البشرة بشكل كبير. كريم نشاء الذرة المضاد للشيخوخة. ثم ضعيه في جرة، صالح لكل أنواع البشرات، للرجال والنساء. ضعيه في الثلاجة. طبقيه على الوجه والرقبة طريقة مساج بأطراف الأصابع، اتركيه لمدة ساعة كاملة. بعد ذلك اغسلي البشرة بالماء الفاتر، ثم اغسلي البشرة مرة ثانية بالماء البارد. بعد ذلك رشي التونر المتوفر عندك، ثم رطبي البشرة بزيت الفيتامين ه أو زيت جوز الهند أو الكريم الخاص بك. طبقي هذا الكريم يوميا للمساء. طبعا يمكنك إضافة قطرات من الفيتامين سي إليه، يمكنك إضافة الزيوت الطبيعية إليه أيضا، تكون مناسبة لنوع بشرتك. طبعا إنه كريم فعال جدا، يوفر الترطيب للبشرة، يزيل التجاعيد، يشد الجلد ويحسن مظهره. إنه من أفضل المستحضرات الطبيعية للعناية بالبشرة والحصول على بشرة شبابية والبشرة المشعة والبشرة الزجاجية والعناية الطبيعية بالبشرة. كما أنه يدعم مرونة الجلد ويعزز لون البشرة، يمنحك لونا أكثر تناسقا. نشاء الذرة والماء، السر الذي يخفيه أطباء التجميل، يجعل البشرة متوهجة ومشدودة.